المغتربين من جذور لبنانية حول العالم، موضوع الحلقة الجاية من Top 10، الأحد بعد الأخبار على الجديد.